شوفوا روبي قالك اسيدي فين باغا تطلع، شوف ها جالسة ما بغات ترسم روبي، وهي قالك باغا ترضع، كترضع لي في حوايجي. جلس جلس روبي جلس، شوف يلا جلس هكذا. شو كي غندير ليها، بقات تحل في صبيعتها، ش ش ش ش ش ش كي غتحل في صبيعتها، هي فرحانة. كندوز ليها على الصبيعات، على ليديدات ديالها، ش ش ش هي فرحانة روبي. ش ش اح لا لا لا، شوف بغات تعضني. شي واحد فين جالس تما، شوف تك تك تك، ميه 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 ميه. احساس زوين منين انا وروبي كنلعبوا بحال هكذا. شي كي غتحل صبيعتها كيعجبها الحال. انا نعاود لكم قصة روبي. روبي ربوها شي ناس ياكو، ايوا وهذوك الناس كانت صغيرة وكدواش وكلشي، وجابوها تا لواحد الزيتونه ولاحوها في واحد القادوس. ايوا منين شفتها مسكينه خفت لي يقتلوها في الطوموبيلات حدا داك القادوس، وجبتها من القادوس وجبتها لعندي. واخا ما بغيتهاش معنا ندخلها للدار، حيت الزغاب وداك الشيء كيبغيو النقا وسميتو، ولكن في الاخير تعلقت بروبي وسميتها روبي. روبي واحد القصة ديال واحد الفيلم، واحد القصة حقيقية ديال روبي. واحد البنت باغا تحيد من الفقر وسمات راسها روبي، ولات كتخدم على راسها باش تولي غني. ايوا دعموا روبي حتى هي تولي بحال هذيك القصة ديال هذيك البنت في الواقع، ومثلت راسها في المسلسل. شتي ميشو قصة ديالو بوحدو. ميشو جات لعندنا حس بالامان والسعادة، وكان جا عندنا طالب المساعدة في الباب، قال لك كاين صغير ميشو. ايوا ليليان حتى هو كان نفس القصة. ايوا حتى ولات عندنا ها ليليان ها روبين. هذه هي القصة ديال المياوات اللي عندي. ميشو جا دق الباب، جاب واحد الشجاعة ديالو واخا مريض وكيطالب النجده، وكان عنده القبط، وكان كنشرب له زيت العود باش كي يمشي هو مسكين يدير الطواليت ديالو. ايوا ميشو هو كبار ولا راجل باغي يتزوج حتى هو، واخا دابا عنده واحد الليته في السنان تدير له مشكل. ايوا هو مرتاح دابا وكيحس ان هي حنا هي العائلة ديالو. ايوا هذه هي قصة روبي وقصة ريحان. الا بغيتو قصة ليلي وقصة نعاود لكم من الاول نقولوها لي في الكومنتيرات.